مرحبا بكم مرة أخرى في الجزء الثاني الخاص بدرس الخرجة الجيولوجية. Alors soyez les bienvenus autrefois dans la deuxième partie du cours qui porte le titre de la sortie géologique. Alors durant la première partie في الجزء الأول تطرقنا la définition de la carte topographique وشفنا كذلك les différents constituants de la carte topographique مكونات الخريطة والتعريف ديال الخريطة. Alors aujourd'hui on va commencer par quelques techniques utilisées lors de la sortie géologique. غادي نشوفوا مجموعة من التقنيات اللي كنعتمدوا عليها أثناء الخرجة الجيولوجية. وبطبيعة الحال الهدف من هذه التقنيات هو أننا ندرسوا خصائص الصخور. حنا غنشوفوا شنو هادشي. Alors les paysages observés dans des régions pendant une sortie géologique sont parfois très différents. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que les paysages يعني المناظر الجيولوجية اللي كنقوم بالزيارة ديالها أثناء الخرجة الجيولوجية تختلف من منطقة إلى منطقة أخرى. Par exemple, si je réalise une sortie géologique par exemple à la frontière des océans, bien à la frontière océanique, إلا مشيت لواحد المنطقة بها محيط أو بها بحر. دونك المناظر الجيولوجية اللي غادي نشوفها في هذه المنطقة ماشي هي المناظر الجيولوجية مثلا اللي كتواجد في واحد المنطقة اون ريجيون صحاريين مثلا منطقة صحراوية. دونك كاين اختلاف في المناظر الجيولوجية. باغ اكزومبل عاوتاني الا مشيت لواحد المنظر جيولوجي يتواجد بالقرب مثلا من الوادي غادي نلقى منظر جيولوجي مختلف على المناظر اللي ذكرنا سابقا. دونك شنو كتلاحظوا en ce qui concerne les paysages géologiques? Alors il y a une différence. Il y a une différence entre les paysages géologiques. فين كاين الاختلاف؟ فبطبيعة الحال chaque paysage géologique contient des roches. يعني كل منظر جيولوجي فيه مجموعة من les roches الصخور. Par exemple هاد الصورة اللي كتشوفوا هنا هذا c'est un paysage géologique اللي فيه هاد les roches هادو ce sont des roches اللي كيميزوا هاد المنظر. إلا مشينا لمنظر آخر ما غنلقاوش هاد les roches. نقدروا ما نلقاوش هاد les roches. صافي؟ Alors il abrite, si je veux étudier un paysage géologique, شنو غادي ندرس؟ إلا بغيت ندرس واحد المنظر جيولوجي شنو خصني ندرس فيه؟ غادي ندرس فيه لي غوش، غندرس فيه لي غوش. Et la question qui se pose maintenant, comment je peux étudier ces roches؟ كيفاش غنقدر ندرس هاد لي غوش هادو؟ Alors هنايا les propriétés des roches qui les constituent peuvent expliquer cette diversité. Alors إلا درسنا الصخور غادي نقدروا نعرفوا علاش هاد لي بيزاج سون تري ديفيرون. الوغ كندرسوا لي غوش بغرض اننا نحددوا دي بروبريتي او بيان دي كاركتيرستيك. صافي باش ندرسوا واحد البيزاج خصنا ندرسوا لي غوش اللي كاينين فيه، وباش ندرسوا ديك لي غوش خصنا نحددوا ليهم المميزات والخصائص. الوغ شنو هما لي كاركتيرستيك دي غوش؟ اول كاركتيرستيك قبل ما نمشيو لها غنشوفوا بعدا هاد لي زيلوستراسيون. Ici, il y a 4 paysages géologiques. Alors, un paysage calcaire, ça veut dire un paysage qui contient d'une roche qui s'appelle roche calcaire, yani sakhra kilsiya. Si on déplace vers ce paysage ici, alors les mêmes roches, les kenina ou les kenina, non. Donc, il y a des roches qui s'appellent argile. Paysage argileux, ça veut dire qu'il contient de l'argile. Alors, où il a le paysage, les mêmes roches? Non. Donc, il y a le sable, raml. Paysage sableux. Il a les mêmes roches? Non. Donc, paysage granitique, ça veut dire qu'il contient de granit. Sakhra, tout simplement le granit. Alors, la formation des roches sédimentaires. يكفي أنكم تعرفوا على أن la différence entre les paysages géologiques est due à la différence entre les formations rocheuses. الاختلاف في الأوساط راجع للاختلاف في الصخور. alors شنو هما هاد الخصائص ديال الصخور وكيفاش نحدد الخصائص ديال الصخور؟ La première propriété des roches c'est la perméabilité النفاذية. شنو كنقصدوا بالنفاذية؟ c'est l'aptitude d'une roche à se laisser traverser par l'eau. يعني قدرة واحد الصخرة على أنها تسمح بمرور الماء. باش شنو هي لا تكنيك، شنو هي التقنية اللي كنديرو ملي كنكونو في الخرجة؟
او منين كنجيو من الخرجه باش نقدروا ندرسوا النفاذيه. الوغ كناخذوا دو تيوب، كناخذوا واحد لونطونوار، واحد القمع، وكنديروا فيه لي غوش صافي. وشنو كنديروا على هاد لي غوش؟ كنديروا دي غوتليت دولو، كنديروا عليهم الماء، دي غوتليت قطرات من الماء من هنايا. وكنلاحظوا ابخي ان سيغتان طون شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا سي لو ترافيرس لا روش او بيان نو ترافيرس با لا روش. بحال هاد الحاله لا روش ا الصخره ا هل سمحت بمرور الماء ام لا؟ دونك elle permet le passage de l'eau. هيا دونك سمحات بمرور الماء. لا روش بي واخا درنا الماء واش سمحات؟ نو. دونك هنايا سي لو ترافيرس لا روش، الى الماء مر عبر الصخره اون دي كيل بيرميابل، نقول على ان هذه الصخره هي لا روش ا صخره نفوذه للسوائل ولا نفوذه للماء. وإلا كانت ما كتسمحش بمرور الماء كنقولوا لها سي اون روش امبيرميابل، غير نافوذه صافي. نمشيو للخاصيه الثانيه ديال الصخور اللي كتسمى خاصيه او لا رياكسيون HCl، يعني تاثير حمض الكلوريدريك. حمض الكلوريدريك هو واحد الماده كيميائيه كنستعملوها باش نكشفوا على خاصيه او خاصيه من الخاصيات اللي حنشوفوا دابا. الوغ هنا اون روش لقيناها في واحد الموقع، واحد المنظر جيولوجي، درنا عليها HCl. Alors, on dépose quelques gouttes d'HCl يعني l'acide chlorhydrique. شنو كنلاحظوا؟ شنو لا رياكسيون هنايا؟ لا رياكسيون ديال لاغوش انها دارت ليفيرفيسونس، دارت واحد الفوران. ها هو الفوران هنا كتلاحظوه، وهذا الفوران كيدل على ان الصخره كونتيان دو كالكير، يعني كونتيان يعني فيها ماده تسمى بماده الكيلس صافي. يعني هاد الصخره فيها ماده الكيلس. s'il y a une effervescence sous l'effet de l'acide لا روش كونتيان دو كالكير، يعني هاد الا دارت الفوران من كنديروا HCl كتعني على ان الصخره فيها الكيلس. وإلا كان لابسونس ديفيرفيسونس، اذا ما كانش هاد الفوران من كنديروا HCl ça veut dire que la roche ne contient pas du calcaire. نمشيو troisième propriété c'est la dureté، الصلابه ديال الصخره. alors شنو كنديروا؟ alors on prend une roche on la met dans la main، كنديروها في يدينا ومن بعد on la serre وكنزيرو عليها بيدينا. si les éléments de la roche se détachent، الا بدات كتفتت الصخره on dit que la roche friable. حنا نشوفوا شنو هي friable. وإلا بقينا زيرنا عليها والصخره ما وقع عليها والو شنو كنديروا؟ لا روش كويرونت صافي. دونك هنايا سي لا روش سي فريت يعني كتفتت، الا لا روش بدات كتفتت et les éléments de se détachent هنايا se détachent et les éléments se détachent facilement بسهوله on dit qu'il est friable. friable ça veut dire سهله التفتيت، صخره سهله التفتيت. si la roche est formée d'éléments liés entre eux on dit qu'elle est cohérente متماسكه. هاد الصخره متماسكه وهاد الصخره friable صافي. دونك هادو هما من بين لي بروبريتي، 3 بروبريتي شفنا 3 الخصائص ديال الصخور وشفنا التقنيات اللي نكشفوا باش نكشفوا عليهم. الوغ ماتنون شفنا في ليكزامبل او بيان لا بارتي بريسيدونت على ان لي ريليف اللي كيكونوا في لا رياليتي بحال مدينه بركان اللي شفناها في لا بارتي الاولى، كيفاش ديك المدينه ديال بركان مثلناها في لا كارت، درنا واحد لا ريبريزونطاسيون بلان صافي. دونك دابا غنشوفوا كيفاش كيديروا لي جيولوج يعني العلماء ديال الجيولوجيا انهم يحولوا الواقع ويمثلوه على الخريطه الطوبوغرافيه. الوغ اون برون سيت اكزامبل، هذا نعتبروه اون كولين واحد التل او بيان اون مونطاني، هذا كاين في الواقع هكا داير. الا بغيت انا نمثلو في الخريطه الطوبوغرافيه الوغ كيل سون لي زيتاب ا سويفر، شنو كندير؟ كناخذ لا باز ديالو، ها هي لا باز ديالو صافي. لا باز ديالو شحال الارتفاع ديالها عن سطح البحر؟ ها هي هنا 10 متر. وكنشيل الطبقه الموازيه لها، يعني فوقها مباشره واحد الطبقه متوازيه، حيت التل ولا الجبل فيه مجموعه من الطبقات. هذه الطبقه السفليه كامله فيها مجموعه من النقط. هنايا ها هي النقطه هنا، نديرو هنا اللون احمر. الوغ هنا عندنا نقطه هنايا، عاوتاني هادو هنايا، عاوتاني هادي هنايا. دونك لا باز كامله شنو فيها؟ فيها لونسومبل دي بوين، وهاد لي بوين كي داير الارتفاع ديالهم كلهم عندهم نفس الارتفاع لحقاش كينتميو لنفس القاعده، ها هي 10 متر.
كنمشيو عاوتاني الطبقة الموازية لها فوقها مباشرة موازية، ها هما عاوتاني إلي كونستيتيي بار بليزيور بوان، فيها بزاف ديال شحال الارتفاع ديال هاد الطبقة هادي عن سطح البحر، ها هي 20. عاوتاني كنمشيو لا ميم شوز، كنحطو جميع النقاط، عاوتاني كنمشيو لا ميم شوز للطبقة اللي فوقها هي هادي عاوتاني، دونك هنايا شحال الارتفاع ديالهم عن سطح البحر 30. الوغ شنو كندير لهاد النقاط اللي كينتميو لكل طبقة كاملين؟ كندير لهم واحد لا بروجيكسيون فيرتيكال، كندير لهم واحد الاسقاط عمودي على هاد الشكل، اسقاط عمودي. النقاط الحمر ها هما هادو كاملين مثلتهم هنايا، هما هادو ها هما كلهم درت لهم الاسقاط العمودي وحصلت على واحد الخطوط كيف هي مغلقة ولا مفتوحة، واحد الخطوط مغلقة ها هما هادو. عاوتاني هادو شحال الارتفاع ديالهم اللي بالاحمر؟ ها هي 10. نمشيو عاوتاني الخط المغلق الثاني اللي كاين الطبقة الثانية، شحال الارتفاع ديالهم؟ قلنا 20. فينا هما درت لهم اسقاط العمودي على واحد السطح، شحال الارتفاع ديالهم؟ 20. كاملين جمعتهم في واحد الخط مغلق. لا ميم شوز بوغ لي زوطخ بوان، لا ميم شوز نفس الشيء بالنسبه لهادو هاد. علاش حصلنا في الاخير حصلنا على هاد الشكل؟ حصلنا على واحد الخطوط، ها هي خطوط مغلقه تحمل الارقام. شنو قلنا؟ هاد الارقام تدل على ماذا؟ تدل على الارتفاع ديال هاد الخطوط، الارتفاع ديالهم عن سطح البحر. صافي، حتى كنساليو كنديرو داكشي كامل الغولياف ديالي، التضاريس ديالي. دونك هادشي اللي مثلت هنايا كيتكون من هاد الخطوط المغلقه اللي كنسميوهم، عقلوا مزيان، كنسميوهم لا كورب دو نيفو. هاد الخطوط المغلقه اللي مثلنا فيهم النقاط اللي عندها نفس الارتفاع كنسميهم لي كورب دو نيفو او منحنيات المستوى، منحنى المستوى. هاد لي بوين، هاد لي شيفر اللي كتبت هنا شنو قلنا؟ كيدلوا على الارتفاع، دونك كنسميوهم بوين دالتيتود، نقطة الارتفاع، نقطة الارتفاع. وغتلقاو واحد المسافة ما بين جوج ديال لي كورب نيفو، ها كورب نيفو، ها كورب نيفو الأول وكورب نيفو الثاني اللي تابعوا مباشرة، بيناتهم واحد المسافة كنسميوها ليكويديستونس، ليكويديستونس اللي هي فارق الارتفاع أو تساوي البعد. دونك هذه هي لا ميثود باش كنمثلو، يعني كنمثلو التضاريس في ارض الواقع على واحد السطح، واحد الخريطه طوبوغرافيه. دونك هنا ناخذ هذا المثال عاوتاني باش تفهموا اكثر. عندنا هادو دو مونطاني او بيان دو كولين، نعتبروهم تضاريس وصافي. دونك شنو قلنا؟ هاد التضاريس فيهم دي بوين كي سون ريبارتي سولون لور التيتود، كل يعني عند مجموعه من النقاط كتوزع على حسب الارتفاع ديالها. هاد لي بوين هنايا، هادو الكحل اللي هنا عندهم نفس الارتفاع، للاشاره فقط، للاشاره هنايا هادي ما كتعنيش القمه. هاد الكحل هنايا يعني راه داير، هادي لا باز راه دايره مور التل، ماشي فوق التل، دايره على التل من لهيه. دونك هادي لا باز. دونك خديت انا بعض النقاط، ربعت لي بوين، هادي لا باز، ها هي لا باز. دونك شنو غندير لهاد لي باز؟ قلنا كنديرو لا بروجيكسيون فيرتيكال، الاسقاط العمودي على ياش؟ على واحد لو بلون. ها واحد لو بلون، هاد لو بلون هو الخريطه الطوبوغرافيه اللي كنمثل عليها، الورقه اللي كنمثل عليها. دونك انا مثلت النقاط، نفس الشيء النقاط كاملين اللي كينتميو. عاوتاني هنايا هاد لي النقاط الثانيين، هاد لي كورب نيفو الثانيين كندير لهم حتى هما، هاد النقاط عفوا اللي في ارتفاع هنا كندير لهم الاسقاط. نفس الشيء بالنسبه للزرق. وعلاش كنحصلوا في الاخير؟ كنحصلوا على لي كورب دو نيفو. هاد الخطوط المغلقه سميناها لي كورب دو نيفو، وكل كورب نيفو كنكتبوا حداه شنو كنكتبوا واحد الرقم. شنو سمينا هذا الرقم؟ سميناه بوين دالتيتود، نقطة الارتفاع اللي كيدل على الارتفاع ديال كل منحنى المستوى. الوغ ماتنون نعطيو دي ديفينيسيون، حاولوا تكتبوا هاد لي ديفينيسيون عندكم. دونك le courbe de niveau c'est une ligne reliant tous les points qui ont la même altitude، هو خط يربط بين النقط التي لها نفس الارتفاع. Point d'altitude، نقطة الارتفاع، c'est un chiffre qui permet de déterminer l'altitude d'une courbe de niveau. هو واحد الرقم اللي كيمكن من تحديد ارتفاع منحنى المستوى.
وكاين l'équidistance c'est la différence d'altitude entre deux courbes de niveau voisines، يعني جوج الخطوط او جوج منحنيات مساوية متتالية. elle est toujours la même sur toute la carte، ديما كيكون متساوي بالنسبة لاكارت كاملة. ناخذ مثال، عطيتكم مثلا هنايا هذا كورب نيفو الاول، وعاوتاني هذا كورب نيفو الثاني. هذا نعتبر ان الارتفاع ديالو عن سطح البحر 70، وهذا 60 هنايا، هادي 60. الوغ هاد 60 70 سوسون شنو هما هادوك عبارة عن بوان دالتيتود، 60 و 70 بوان دالتيتود. دابا بغيت نحدد ليكويديستونس، شنو كندير؟ كنجي كنشد هاد الجوج هادو اللي متتابعين فوازين، هيا نيفو فوازين، كورب نيفو فوازين. كنشد اللي كبيرة هي 70 وكنقص منها اللي صغيرة 60. شحال تعطيني؟ 10. دونك 10 متر هي المسافة أو هي فارق الارتفاع أو تساوي البعد. دونك الخريطة اللي غنلقى فيها هاد 70 ونقص منها 60 وغنلقى 10، دونك 10 هي فارق الارتفاع بالنسبة للخريطة كاملة، وكتختلف من خريطة الأخرى. تقدروا ديروا هاد النموذج في المنزل، تاخدوا دي ماكيت اون بلاستيك باغ اكزومبل وتقطعوهم على شكل تضاريس، هذه الاولى وهذه الثانيه، وتاخذوا هذيك ومن بعد ديروا له تخاصاج، تشدوا هذيك القاعده تدوروا عليها وغتحصلوا على واحد الكورب نيفو. تحيدوا هذه وديروا عاوتاني اللي بحال ديروا هذه وتاخذوا هذه وعاوتاني تحيدوها وديروا هاد الصغيرين ودوروها عليهم، في التالي غتحصلوا على دي كورب دو نيفو، لي كورب دو نيفو. الوغ ماتنون شفنا كيفاش كنتقلوا من لي غولييف، يعني شفنا كنمشيو منا لهنا. دابا غادي نشوفو كيفاش كنمشيو من لا كارت توبوغرافيك باش نحدو لا ناتور دي غولييف. الا عطيتك مثلا، عطاك الاستاذ واحد لا كارت توبوغرافيك بحال هادي جزء منها، وقال لك حدد ليا التضاريس اللي كاينه، مثلا كاينه ما بين هاد النقطه وهاد النقطه، ما بين A و B. قال لك حدد ليا واش جبل، واش هضبه، واش واد، واش تل، واش. اذا شنو كدير؟ غنمشيو من هنايا ونحدو لي غولييف. في المرحله اللي فاتت شفنا العكس، شفنا لي غولييف في الواقع وكنحولوهم لخريطه توبوغرافيه. الوغ شنو كنديرو؟ شنو هما لي زيتاب؟ يلا انتبهوا معايا مزيان باش نشوفوا لي زيتاب اللي كنمشيو بهم من لا كارت توبوغرافيك وكنحدو لا ناتور دي غولييف. الوغ كتكون عندي بعدا اول شيء لا كارت توبوغرافيك جزء منها. اول شيء شنو كندير؟ كتكون عندي واحد القطعه ا بي ولا بي سي ولا او دي، المهم على حساب واحد القطعه هي اللي نحدد لي غولييف ديالها في الخريطه. ما يمكنش نحدد لي غولييف ديال الخريطه كامله، كنحدد غير واحد القطعه، مثلا ا و بي. غنحدد من بين ا و بي شنو هو التضاريس اللي كاين بيناتهم، واش جبل، واش هضبه، واش تل، واش. الوغ شنو كندير؟ لا بروميير شوز سي لا ديتيرميناسيون دو ليكويديستونس. شنو هي ليكويديستونس؟ قلنا فارق الارتفاع. باش نحدد فارق الارتفاع كنشد هاد كورب نيفو ونشد هذا اللي موراه وكنشوف الفرق بيناتهم شحال غيعطيني. باغ اكزومبل تشوفوا هنايا 110، هذا ما مكتوباش حداه. نمشيو اللي موراه، هذا شحال؟ تبعوا غتلقاو بوان دالتيتود، ها هي 130. دونك هذا 130 وهذا ما فيهش وهذا 110. دونك شحال باش انتقلنا ب 10. هذا 110 120 وهذا هو 130. دونك ليكويديستونس هو 110. شنو كندير بعد ذلك؟ déterminer les altitudes des points d'intersection entre la coupe AB et les courbes de niveau. هاد لا كوب AB اللي رسمتها انا بقلم الرصاص، شي مرات كتكون ما مرسوماش خصني نرسمها انا بقلم الرصاص. الاستاذ كيعطيك غير A و B وانت كترسم AB، ولا كيعطيوها لكم. دونك هاد AB شنو كندير؟ اول شيء كتلاحظوا على ان AB لا كوب AB il y a des points d'intersection، تقاطع. AB كتقاطع مع هاد لي كورب نيفو. فين كتقاطع معاهم؟ الوغ كتقاطع معاهم هنا، ها هي، وهنا، هما نقاط التقاطع، وهنا وهنا. هنا ما كاينش كورب نيفو ولكن هنا كاين كورب نيفو. ها هو عاوتاني كورب نيفو متقاطع معها هنايا، عاوتاني هنا متقاطع. يعني كنشوفوا تقاطع هاد القطعه AB مع منحنيات المستوى.
من كنحددهم هادي وعاود نشوف عاوتاني هنايا ها هي هادي وهادي وهادي، كنبقى تابعي ا بي قطعه ا بي وكنشوف التقاطع. من كنحدد دوك النقط شنو كندير؟ كنكتب حداهم الارتفاع ديالهم. هاد النقطه مثلا شحال الارتفاع؟ ها هو نمشي مع هادي، شحال قلنا قبيلات 120، غنكتب هنا 120. هادي شحال؟ تبع كورد نيفو غتلقى 130، ها هي 130 هنا، ها هي غتكتب حداها 130. هادي 140، هادي 145، انت غادي حتى النقط كاملين تحدد لهم، يعني غاديتيرميني لي زالتيتود ديال النقط كاملين. من بعد شنو غدير؟ غدير تراسي دو زاكس فيرتيكو او بوين ا بي، يعني غتاخد واحد الورق مليمتري تحت لا بارتي ديال لا كارت توبوغرافيك، وغتجي مع ا، ها هي ا النقطه ا، غترسم واحد المحور، واحد لاكس هكا، ها هو محور. عاوتاني غترسم محور عمودي مع هذا، وتمشي نيشان من توصل لبي غتفوتها شويه ودير لاكس الثاني، صافي غدير لاكس الثاني. الوغ من بعد ما حددنا لي زاكس شنو كندير؟ كنشوف هنايا اقل بوين دالتيتود شحال كاين، 120 105 كاين 115، ولكن هادو ما داخلينش. دونك كناخذ اقل ايكويديستونس. شحال هو اقل ايكويديستونس هنا؟ هو هذا هنايا، هو 110. كنجي وكندير نبدا ب 110. وشحال قلنا ليكويديستونس؟ هي 10 متر. كندير 110 120 130 140 150، يعني كنمشي بديك المسافه اللي كتفرق ما بين جوج المنحنيات المنحنيات المستوى متتاليين. من كنحدد كندير هاد ليشيل ديالي هنايا، يعني كنحدد نقسم هاد لاكس اللي سميتو لالتيتود، يعني محور الارتفاع، هذا خاص بالارتفاع وهذا خاص بالمسافات. من كنقسم هاد محور الارتفاع حسب الارتفاعات اللي عندي هنايا، كندير دوك النقط اللي حددت قبيلات كندير لهم الاسقاط، يعني ها هما النقط اللي حددنا قبيلات هما هادو، كندير لهم الاسقاط. ها النقطه الاولى شحال؟ 120، عفوا هذه 115، هي 115. دونك غنمشي ل 115. هاد النقطه شحال؟ 120، غندير لها الاسقاط مباشره حدا الارتفاع ديالها 120. النقطه المواليه هذه 130، غنديها ل 130. ونبقى غادي النقط كاملين اللي حددتهم واللي كيتقاطعوا، يعني اللي كيتقاطعوا مع القطعه ا بي، يعني نقط تقاطع منحنيات المستوى مع القطعة ا بي، كندير لهم الاسقاط العمودي على الورق المليمتري ديالي بحال هكا حتى كنسالي وكنوصل لبي. ملي كنوصل لبي شنو كندير حاليا؟ هاد النقط كاملين خصني ندير لهم واحد شنو relier les points de la projection. On doit relier ces points par واحد لا ليني، يعني عفوا مع واحد الخط. فوالا دونك انا حددت او ربطت بين مختلف النقط اللي درت لها الاسقاط. الوغ هنا مشيت من الخريطه الطوبوغرافيه للتضاريس. دونك هنا كيبان لكم على ان التضاريس شنو هو؟ عباره عن واحد جوج ديال التلال، ها هو هاد التل الاول وهاد التل الثاني، بيناتهم واحد الهضبه واحد المساحه هنايا. دونك كنكون حددت التضاريس اللي كاينه بين القطعه ا و بي. دونك شنو كنسميو هاد المرحله هذه اللي درناها في ورق مليمتري؟ كنسميوها لو بروفيل توبوغرافيك. وكنجي لتحت وكندير بروفيل توبوغرافيك دو لا كوب ا بي دو لا ريجيون اكس. باغ اكزومبل لا ا بي هنايا درنا دونك الجانبيه الطوبوغرافيه للمقطع ا بي لمنطقه مثلا منطقة مكناس أو منطقة فاس أو منطقة الدار البيضاء أو منطقة حد السوال، على حسب المنطقة اللي خدمت فيها في لاكارت توبوغرافيك. دونك هذه هي المراحل المتبعة لإنجاز الجانبية الطوبوغرافية، لو بروفيل توبوغرافيك. الوغ يعني لا ديرنيير بارتي اللي بقات لنا هي لورينتاسيون دو لا كارت توبوغرافيك، يعني ملي نكون في لا سورتي جيولوجيك ديك لا كارت ديالي كيفاش نوجهها حسب الميدان. هذه غادي نخلي لها ان شاء الله لا بارتي 3 ديال هذا لو كور اللي غنخلي لها فيديو خاص ان شاء الله، غادي نشرحها مزيان. دونك جيسكو لا اون تيرمين لا دوزيام بارتي دو سو كور. نلتقي ان شاء الله في المقطع الموالي اللي غنشرحوا فيه لورينتاسيون دو لا كارت توبوغرافيك. او revoir.